اليوم باش نعملوا مع بعضنا cake marbré يعمل 66 كيف. Donc هنا باش ناخذ كعبتين عظم، 2 sachets sucre vanillé، 170 غرام سكر، ونركضهم بالقدا. نزيدهم 120 مليلتر زيت نباتي، 220 حليب وكعبة yaourt naturel. نركض كل شيء مع بعضه، ومن بعد باش نزيد الفارينة. أنا لهنا حطيت 220 غرام فارينة وباكو وشطر خميرة متاع جاتو. هنا خديت شوية من الخليط متاعي وحطيت مغرفتين كاكاو وخلطهم بالقدا. خديت ال moule متاعي، دهنته بشوية زيت، رشيت عليه شوية فارينة، ومن بعد نفضته وحطيت ال quantité الأولى اللي هي l'appareil vanille، ومن بعد اللي بالكاكاو، حتى لين نكملوا الخليط متاعنا. انا لهنا رشيت pépites chocolat. بعد سخنت ال four متاعي على 180 درجة وحطيتها مدة 45 دقيقة حتى لين تطيب. ماذا بيك تتفقد بال cure-dent.